السلام عليكم ورحمه الله. اهلا وسهلا بكم فيديو جديد، فيديو اللي نتمنى يلقاكم ان شاء الله الرحمن الرحيم في احسن الاحوال نتوما وعائلتكم والناس اللي كتبغيو كاملين. اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم اجوردفي غنشوفوا واحد لا لوسون اللي او ميم طون غنخدم بها، يعني تصلح الكلام ديال الثالث الرابع وحتى الخامس. هو لا لوسون ديال لا كونجوغيزون لو بريزون دو فيرب دو بروميير جروب. اذا لو بريزون دو فيرب دو بروميير جروب ولا لو بريزون دو لانديكاتيف اون جينيرال، نورمالمون كاين البريزون ديال لي فيرب دو بروميير جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب. انا دابا نخدم معكم فقط لي فيرب دو بروميير جروب، ومن بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم غندوزو ندير لي فيرب ديال دوزيام جروب اي لي فيرب دو تروازيام جروب. داكوغ، اذا غنبداو concernant les verbes du premier groupe. Alors les verbes du premier groupe se terminent par er. L'infinitif ديالو تيتسالى ب er sauf le verbe aller. Aller, واخا عنده er في الاخر، c'est pas un verbe de premier groupe, c'est un verbe de troisième groupe. D'accord. اذا les verbes كاملين اللي عندنا في l'infinitif كيساليونا ب er ce sont des verbes du premier groupe. Et là, le verbe aller, c'est un verbe de troisième groupe. D'accord? علاش؟ لأن في la conjugaison ديالو كتكون مختلفة على هاد les verbes هادو. D'accord? Et les terminaisons ديال le présent pour les verbes du premier groupe هما نفسهم. بالنسبة les verbes du premier groupe، يعني les verbes اللي عندهم er كاملين كيكون عندهم نفس terminaison منين كنكونجوغيهم في le présent. D'accord? شنو هما les terminaisons؟ terminaisons c'est-à-dire هذاك les lettres ولا هذوك الحروف اللي غنزيدوهم في الآخر ديال le verbe. D'accord? إذا je كيكون عندها terminaison e، tu es، il e، elle, eux, nous, ONS, vous, EZ, il avec S, ENT, elle avec S, ENT. D'accord? إذن أنا عندي un verbe du premier groupe ملي غنبغي نكونجوغيه في البريزون مع جو، إذن خصني نزيدو في الآخر eux. داكوغ، انا نعطيكم ان اكزومبل دابا دان فيرب وغتشوفوا كيفاش اون فا لو كونجوغي. اذا كنحيدو هذيك او ار ديال الانفينيتيف وكنعوضوها ب او. داكوغ، الا كان عندنا جو هي انا، جو انا، tu انت. يعني كاين الناس اللي مازال ما تعرفوش، خصوصا بالنسبه للنيفو ديال الثالث مازال ما تعرفوش هاد لي برونون بيرسون اش كيعنيو. الوغ جو هي انا، tu انت. داكوغ، il هو، elle هي. داكوغ، nous هي نحن، nous نحن. ماشي بحال الفرنسي، ماشي بحال العربيه كاين بزاف ديال لي برونون. نو، vous هي انتم. هنا ممكن تكون انتم ولا انتما ولا انتن، يعني كاملين. داكوغ، لان في الفرنسيه ما كاينش المفرد والمثنى، كاين المفرد وكاين الجمع. داكوغ، اذا هنا هاد فو ممكن تكون انتم، انتما، انتم، فوالا انتن. داكوغ، il avec s هي هم، و elle avec s هي هن. داكوغ، اذا تقريبا انا حاولت ندير لكم، لان بزاف ديال الناس تيطلبوني تيقول لك فوالا حاولي تشرحي لنا بالعربيه، وكاين وليدات اللي مازال ما تعرفوش هاد لي برونونش كيعني، وخصوصا الوليدات ديال الثالث والرابع كذلك. داكوغ، بالنسبه للخامس كنظن غيكون واضح لهم الامور. اذا ملي غنبغيو نكونجوغيو لو فيرب نابورت كيل فيرب كيف ما كان ديال بروميير جروب، اش كنديرو؟ اول حاجه بعدا تنحيدو هذيك لانسين ديال الانفينيتيف اللي هي او ار، ولا كان عندنا جو بلاص او ار كنديرو او. الا كانت عندنا تي في بلاصه او ار اللي كتحيد كنديرو او اس. الا كانت عندنا اي في بلاصه او ار كنديرو او. ولا كانت عندنا ال لا ميم شوز، اي لو ال عندهم يعني لي ميم تيرمينيزون هي او. نو كنحيدو او ار وتنعوضوها ب او ان اس. فو كنحيدو او ار وتنعوضوها ب او زد. اي افيك اس و ال افيك اس تنحيدو او ار وتنعوضوها ب او ان تي في لي دو. داكوغ، اذا غنحاول نمسح الطابلو وغنحاول ندير معكم ان اكزومبل دان فيرب، يعني باش تشوفوا يعني الطريقه comment on va le conjuguer. D'accord. Alors comme vous voyez sur le tableau هنايا j'ai écrit un exemple, le verbe regarder. D'accord. Le verbe regarder c'est un verbe de premier groupe. اول حاجه باش غنديروا لا كونجوغيزون شنو غنديروا؟ غنحيدوا هاد او ار هذا اللي كيبقى لنا هنا on appelle le radical. هذا هو لو راديكال. يعني كيسكو سا فيدير راديكال؟ يعني هو اللي كيتعاود مع لي برونون كاملين، يعني هو نفسه كنهزوه وكنحطوه هنايا. درنا جو tu و il و elle، نكتبو regarde، فوالا regarde regarde. داكوغ. الوغ هاد لو راديكال تيتعاود فيهم كاملين حتى مع نو و فو و il avec s و elle avec s. داكوغ. من بعد on ajoute les terminaisons. Alors qu'est-ce que je fais? Je dis je regarde avec e à la fin. Tu regardes avec ES à la fin.
Il regarde, E à la fin. Elle regarde, E à la fin. Nous regardons. Voilà, le radical هو هذا. Nous regardons ONS. Vous regardez EZ. Il regarde. Elle regarde ENT. D'accord. إذا الطريقة ديال لا كونجيغيزون تري فاسيل. خص غير وليداتنا يحفظوا لي تيرمينيزون ديال كل برونون إنا تيرمينيزون تجي معاه. داكوغ. ومن بعد شنو نديرو؟ نمسحوا هاد او ار هادي نحيدوها وفي بلاصتها تنعوضوها بلي تيرمينيزون على حسب لو برونون اللي بغينا. داكوغ. مثلا طلبوا لهم يكونجيغو لو فيرب روغاردي افيك نو. كيس كيل فا فيغ؟ غيجي لنا هاد لو فيرب روغاردي غنحيدو له هاد او ار وكنعرفوا بان نو كنزيدو معاها او ان اس. داكوغ. اذا غنحطوا هاد لو راديكال هذا اللي هو لو فيرب ناقص هاد لو سين ديال الانفينيتيف on appelle le radical وغنزيدو le terminaison ديال ONS. D'accord. Alors هذا concernant la conjugaison n'importe quel verbe de premier groupe. Là par exemple le verbe danser غنقول je danse, tu danses ES, il danse E, nous dansons ONS, vous dansez EZ, il danse, elle danse ENT. D'accord. Alors هنا غنعطيكم واحد لي زيكسيبسيون اللي خصنا نردوا معاهم البال. يعني واحد الحالات سون با دي زيكسيبسيون يعني دي كا اكسيبسيونيل واحد الحالات استثنائيه اللي خصنا نردوا معاهم البال. غنكتبهم لكم خليكم معايا. غنبداو بالبروميي كا اكسيبسيونيل هما لي فيرب اللي كيتساليو لنا بجي على فان مونجي شارجي فواياجي. اذا هاد لي فيرب هادو خصنا نردوا معاهم البال في لا كونجيغيزون مع نو فقط مع نو. Les autres pronoms, عادي بحال les autres. Je mange, tu manges, il mange, nous mangeons, vous mangez, il mange. Je charge, tu charges, il charge, nous chargeons, vous chargez, il charge. الحالة الوحيدة اللي غردوا معاها البال هما مع لو pronom nous. nous سمحوا لي مع لو pronom nous خصنا نردوا البال. علاش؟ على حسب لا برونونسياسيون. الا مشينا حطينا لو فيرب مونجي وحطيناه كوم سا نو حطينا لو راديكال وزدنا او ان اس غتقرا لنا نو مونغو. داكوغ. اذا هنا لا برونونسياسيون غتجينا غالطه. جي مع الاو كتقرا غو وباش غنقراوها جون غنزيدو او. هاد الاو هادي فقط على حسب لا برونونسياسيون وفقط على حسب لي فيرب اللي عندهم جي à la fin ديال لو راديكال. داكوغ. à la fin de لو راديكال سيتادير هنايا يعني من بعد ما ملي غنحيدو الاو ار غيبقى لنا لو راديكال هو هذا. عندهم جي à la fin دو راديكال مع نو خصنا نديرو هاد الاو هادي ديال لا برونونسياسيون. لي فيرب كاملين ديال بروميي جروب اللي عندهم جي à la fin. داكوغ. علاش؟ كيف ما قلت لان الا ما درناش هاد الاو هادي غتقرا لنا نو مونغو ولا غتقرا لنا نو شارغون ولا غتقرا لنا نو فوالا شارجون جي ريبيتي دو فوا نو فواياجون. اذا هنا لو فيرب فواياجي نو. داكوغ. alors je vais essayer de l'écrire voyageons. Voilà. Nous voyageons. Et là, ما كتبناش هاد الاو هادي غتقرا لنا nous voyageons. D'accord. Alors faites attention. هادي هو لو بروميي كا اكسبسيونيل هو لي فيرب اللي كيتساليو لنا بجي à la fin de radical. D'accord. ندوزو لو كا اكسبسيونيل الثاني. Alors le deuxième cas exceptionnel les verbes اللي كيتساليو لنا بسي à l'infinitif avancer déplacer. داكوغ. حتى هما لا كونجيغيزون ديالهم ستكون بنفس الطريقه فقط مع نو على حسب نيت لا برونونسياسيون تنزيدو هاد لا سي دي هادي للسي. داكوغ. لان الا ما كتبناهاش غنزيدو نقراوها نو زافون كون. داكوغ. الا ما درناش هاد لا سي دي هادي الوغ جو دوا اكريغ هاد لا سي دي هادي باش نقراوها نو زافونسون نو ديبلاسون. داكوغ. لي فيرب اللي كيتساليو لنا بسي. D'accord. Alors يعني la dernière lettre le radical هي la lettre C. D'accord. Alors vous devez faire attention غنزيدو هاد لا سي دي هادي. شوفوا هنايا معايا كتبتكم جي ابوستروف. علاش؟ لي فيرب اللي كيبداو لنا بإون فوايل كو سوا ا ولا او ولا اي ولا او اذا خصنا ضروري مع الجي كنمسحو داك الاو. نورمالمون كانت عندنا جو افونس ما كتجيش كنمسحو داك الاو كنغومبلاسيوها بون ابوستروف. داكوغ. الوغ j'avance, tu avances, il avance, nous avançons, vous avancez, ils avancent. D'accord. Alors faites attention les verbes اللي كيتساليو لنا بسي خصنا ردوا البال مع نو ونزيدوا هاد لا سي دي هادي بور لا برونونسياسيون. هنا فقط بور لا برونونسياسيون. ولي فيرب كذلك اللي كيبداو لنا بون فوايل مع جو دوا اكريغ جي ابوستروف ماشي جو. داكوغ. بحال هذيك القاعده اللي عندنا في العربيه اذا التقى ساكنين فاحذف ما سبق. حنا عندنا في الفرنسي الا كانوا عندنا دو فوايل تنمسحوا الاول وتنغومبلاسيوه بلابوستروف. داكوغ.
الوغ لو تروازيام كا اكسبسيونيل، هاد لي فيرب هاد لي 4 فيرب اللي كتشوفوا معايا في لو طابلو عندهم واحد الحاله استثنائيه خاصه. لو فيرب اشتي، لو فيرب لوفي، بريفيري، اسبيري. هاد لي 4 فيرب هادو كيف ما كتشوفوا معايا جو، هنا درت لكم لا كونجيغيزون ديال جو و tu il و il avec s، ما درتش نو وما درتش vous. داكوغ، انا نقول لكم علاش. اذا لو فيرب acheter ملي غنكونجيغيوه مع جو كنقول جاشيت، سي با جاشوتون، جاشوت ما كتجيش حتى في لا برونونسياسيون. الوغ اوتوماتيكمون كنزيد اكسون غراف على او. tu achètes، il achète. nous ملي كنوصلوا نو شنو تنقولوا؟ nous achetons، nous achetons. اذا كنقراوها او ما غنزيدوهاش لاكسون غراف. لا ميم شوز vous achetez، il achète. هنا خصنا نزيدو داك الاو، داك الاكسون على الاو. داكوغ، مع جو و tu و il و elle ضروري، و il avec s و elle avec s. La même chose pour le verbe espérer. J'espère, voilà, comme vous voyez. Tu espères, ES, il espère, E, nous espérons, vous espérez, il espère avec accent grave, ENT. D'accord? Le verbe préfère. Je préfère, tu préfères, il préfère, nous préférons. كردوها accent ديالها كيف ما كانت عندنا. Vous préférez. هي كردوا l'accent ديالها كيف ما كانت عندنا بحال espérer. و il préfère تردوها accent grave. داكوغ، هادو بريفيري و اسبيري عندهم لاكسون، عندهم اكسون ايغي، غير كتحول لنا غراف مع جو و تي و il و il avec s. داكوغ، مي لو فيرب اشتي و لو فيرب لوفي ما عندهمش لاكسون، ولكن حنا خصنا نزيدوها. داكوغ، كنتمنى الفكره تكون واضحه. ها نتوما لو فيرب اشتي و لو فيرب لوفي. j'achète، tu achètes، elle achète، elle achète. je lève، tu lèves، elle lève، il lève. هنا ما عندهمش لاكسون كاع، حنا درناهم on a ajouté accent grave. Mais le verbe préférer ou espérer عندهم هنا accent aigu. ها هو aigu. غير في la conjugaison كيتحول لنا l'accent grave. j'espère، tu espères، elle espère. nous espérons كردوها كيف ما كانت. vous espérez كردوها كيف ما كانت aigu. ولكن في il avec s كردوها grave. D'accord? La même chose le verbe préférer. je préfère، tu préfères، il préfère. nous préférons كردوها aigu. vous préférez كردوها ايغي، il préfère تردوها غراف. داكوغ، الوغ نتمنى ان هاد الفكره هادي ولا هاد لوكا هذا يكون واضح، يكون يعني يكون وصلتكم الفكره ديالو. داكوغ، لو ديرني كا اكسبسيونيل هما هاد لي دو فيرب هادو، لو فيرب جوتي و لو فيرب ابلي. داكوغ، في لا كونجيغيزون ديالهم اون دوبل لا كونسون. هاد لا كونسون هادي اللي عندنا من قبل يعني لو سين ديال الانفينيتيف، هنا عندنا تي وهنا عندنا ال، جو دوا لا دوبلي يعني تندوبلها تتولي مكتوبه جوج مرات. بحال دابا هنايا لو فيرب ابلي كنقول جابيل، هنا قلنا دو زيل. tu appelles دو زيل، il appelle دو زيل. nous appelons الوحده، vous appelez الوحده، il avec s appelle ent. داكوغ، الوغ هنا لو شونجمون كاين في جو و tu و il و il avec s. nous vous كنخليو لو راديكال كيف ما عندنا كامل وكنديرو او ان اس ولا او زد. داكوغ، اوسي لا ميم شوز بور لو فيرب جوتي. الوغ جو جيت حتى في لا برونونسياسيون كنقراوها اي. علاش كنقراوها اي؟ لانها جايه قبل من دو كونسون. كنقولوش جو جوت، نو تنقول جو جيت، tu jettes. D'accord, on a doublé la lettre T. On a doublé la lettre T. Il jette, nous jetons. Nous jetons. Alors nous كتكتبوها comme ça وكنقراوها jetons لانها désolé nous jetons. فوالا، ما عندها لا اكسون لا والو، عندنا تي وحده غنقراوها jetons ماشي جيتون. vous jetez، il avec s jette، elle avec s jette. D'accord. alors هذا هو لو ديرني كا اكسبسيونيل. نتمنى اني نكون توفقت في الشرح ديال هاد لا لوسون كامله. يعني انا حاولت نخدمها بلي كا اكسبسيونيل اللي فيها كاملين. كاينين دي كا اللي غيحتاجوهم بحال دابا لو بروميي كا اللي فيه سي، البروميي و دوزيام كا ديال سي و جي كتحتاج من الثالث. هاد لي دو ديرنيي كا غنحتاجوهم في الرابع وفي الخامس. داكوغ، الوغ نتمنى اني نكون توفقت في الشرح ديال هاد لا لوسون هادي ديال لو بريزون دو فيرب دو بروميي جروب من جميع الجوانب ديالها. مازال ان شاء الله الرحمن الرحيم غنحط لكم لو بريزون ديال لي فيرب دو دوزيام جروب ديال تروازيام جروب وغيكون بيان ديطايي. اذا نتمنى انكم تقولوا لي بعدا رايكم في لا فيديو،
ونتمنى انها تعجبكم، انكم تستافدوا منها بيان سور، وتخليوا لي دي كومونتير محفزين وديروا لي لايك الفيديو، وكذلك بارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم باش تعم الفائده للجميع. اذا نخليكم في امان الله وحفظه، والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. او revoir.